اش هاد الشيء السي بلال؟ هذه المرة الثالثة فاش كتغيب وانا ساكت عليك، ماشي بزاف، ياك لاباس؟ كان عندي شي وراق خاصني نصوبهم. اسمع اش غنقول لك مزيان، كيف كتقولوا غادي يجيك من الاخر. هذوك التلامذة ما تقدش عليهم، دوك راه كتافهم سخان. انا كنعرف الحالة ديال العائلة ديالتك، الله يكون في العون، ما تقدش عليهم، واش فهمتي؟ ولكن مسيو شاوني كاع اللي كيقراو معايا كيغيبوا. نسيتي علاش اللجنة قبلت الميل ديالك؟ انا كنت كتجي انت الاول، نقاط حسنه، كان انضباط، ما كنتيش كتغيب. هذا ماشي هو بلال اللي كنت كنفتخر به، هذا ولا بلال اخر قدامي. ما تبدل والو مسيو شاوني. حتى حاجة ما تغيرت. غنشوفو. انت صفر في العربية، zéro في ال physique، الورقة ديال الامتحان رجعت بيضاء، مدام الرئيسي جابتها ليا ما فهمت والو. حتى من الأساتذة ما كاينش اللي ما كيقول لياش بلي ملي كتكون في القسم عقلك ما كيكونش معاك، كتكون مرفوع. هادشي بلا ما نتذكروا على ديك الرباعة ديال صوفيا والغالي اللي متبعهم. لا قرايه لا بجي بكري. نزيدك ولا بركة؟ اش دار لك؟ فاش؟ واقيلا ما متبعنيش. اسمع مزيان، غتجيبوا لي الامر ديالك باش غادي نشوفوا لك شي مؤسسة اخرى فين تمشي تقرا. ما فيا ما نضيع التلامذ ديالي هنا من المنحة ومن البكالوريا يدوزوها ليا هنا. عندك تكون غلط. شحال من واحد كيستاهل هاد المنحة هادي، وشحال من واحد محتاج ليها. عافاك السي شاوني، عافاك عافاك ما تجريش عليا. خصك تعرف اولدي بلي هنا انا ما كنلعبوش، انا ما كنخسروش فلوس الناس هكذاك باطل. ولكن انا كنقرا مزيان وكنجي من الاولى في ال lycée. لا باين. على العموم اللجنة غتجتمع الاسبوع الجاي، غادي نطرح المشكل ديالك عندهم وغنشوف فين غتوصل. ما خصكمش تجريو عليا، انا باغي نكمل هنا. سي شاوني كنوعدك غنرجع احسن كيف ما كنت، غير عطاني فرصة، غير فرصة وحده سي شاوني، فرصة. بصراحة ما كنعطيش فرصة اخرى، ولكن غادي نعطيك مهله ديال شهر.